السلام عليكم بنات، لاباس كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ اليوم غادي ندير الدست، غادي ندير معاه السردين مشرميله ومقلي. يلا نبداو طريقه التحضير ديال العدس. العدس كنغسلوه وكنصفيوه، غادي نديرو في المجرى ديالنا. غنزيدو عليه بصله وحده مشلطه، عندنا جوج حبات ديال المطيشه مقطعه مربعات محيده ليها الزريعه بطبيعه الحال. عندنا كزبره ومعدنوس، معلقه كبيره، وعندنا الزيت البلديه 5 ديال المعالق كبار، وعندنا معلقه كبيره ديال كماطيشه اولا مطيشه. عندنا الثومه، عندي 5 ديال الفصوص ديال الثومه ولا طريه عندنا مليحه. عندنا البزار، خرقوم بلدي، عندنا الكمون معلقه صغيره، قياس معلقه صغيره. غادي نشعلو البوطه، صافي غادي نحرك هاد البصله والمطيشه والعطريه ديالنا نخلطوهم. نزيدو الماء، نخليوه حتى يغلي، عاد نسدو عليه باش يطيب. بالنسبه للسردين غادي ندير ليه التشرميله، غادي نديرو عندنا نص عصير ديال الحامضه، عندنا شويه ديال الملح، عندي الثومه، شويه ديال البزار، عندي التحميره، شويه ديال الخرقوم بلدي، الكمون، ونديرو شويه ديال الزيت. غادي نخلطو هاد التشرميله ديالنا مزيان، صافي نبداو نصايبو في نجيب شي طبسيل باش نحط. هنا عندي الحوت هنا كبير، مغاديش ندير وحده فوق وحده، غادي ندير ليه على هاد الشكل هذا. اولا ديروا على هاد الشكل على طول بهاد الطريقه.
هذه كنديروها بالنسبه لما الا كان عندنا الحوت، الا كان عندنا الحوت كبير وعندنا مثلا غير قياس كيلو ولا هذا كنديروه على هذا الشكل هذا، باش كيجينا كثير. الا درنا وحده فوق وحده وحنا عندنا حوت كبير غادي يجي قليل. صافي غادي نبقاو غاديين على هاد الطريقه حتى كنكملوا الحوت، نكملوا هاد الشرميله والحوت ديالنا. ها هو العدس من بعد ما طاب غادي ندوز نقلي الحوت. العدس الا بغيتو ما يطلعش لكم ديك القشره من الفوق اللي كتكون في العدس، بيتوه ليله كامله في الماء عاد طيبوه لغد. انا ما كانش متوفر عندي، عاد يلاه درتو اليوم، خديتو اليوم. نتوما بيتوه ليله كامله. غنبدا نقلي الحوت، غادي ندوزو في الفينو، عاد نديروه في الزيت. صافي غادي نديروه يتقلى الحوت، عاد ملي يتقلى على الجهه الاخرى عاد نقلبوه. ها هو العدس من بعد ما وجدناه، والسردين مشرموله مقلي، رفقت معاه شلاضه بالخس ومطيشه وشويه ديال الزيتون. كنتمنى انه يعجبكم، وما تنساوش المشاركه والاعجاب، وبسلام عليكم.